السلام عليكم، اهلا بيكم كل المشاهدين. الحقيقه انا ما بحبش اتكلم في السياسه وكده، بركز في الرياضه اكتر او في كره القدم بصفه خاصه. لكن الاحداث اللي حصلت في فلسطين تخلي العالم كله يتكلم. يعني انا مش عايز اقول ان محمد صلاح طبعا عمل اللي هو الفويس او المشاهده اللي عملها المقطع، وصل ل 150 مليون مشاهده في زمن قليل جدا، لا يتعدى ال 15 ساعة. وده مش عايز أقول ده يدل على حاجة احنا قلنا عليها، وهو إن محمد صلاح هو الشخص الأكثر تأثيرا في العالم، من ضمن أكثر 10 شخصيات في العالم مؤثرة. وده مش أنا اللي قلته، يعني كل الصحف الغربية وكل الإحصاءات قالت إن محمد صلاح من أكثر 10 أشخاص، سواء في الرياضة، في الفن، في السياسة، تأثيرا في العالم. طيب، آه، اذا كان هو يمكن نمره 3 في العالم الرياضي او في الرياضه الاكثر تاثيرا، وده دليل على المقطع اللي عمله الحقيقه، اللي تجاوز ال 150 مليون مشاهده في 15 ساعه. بالاضافه اللي هو اتبرع قبل كده للهلال الاحمر، مش عايز اقول مبلغ مليون دولار، لكن هو بيعتبر ان ده عادي، والهلال هو اللي اعلن مش هو. طيب، هالاند طبعا صرح وقال ان انا بحب، اللي محمد صلاح زاد محبتي ليه، وزاد زاد زاد لان محمد صلاح نبه العالم او عمل سبوت على حاجه خطيره جدا، وهو العدوان الاسرائيلي او اللي بيحصل على اهلنا او المسلمين في فلسطين وفي غزه. واحنا كلنا اهل العرب كله والمسلمين طبعا في كل مكان لازم يتكاتفوا لردع اي خطر يهدد اي دوله عربيه، وخاصه فلسطين في القلب، في القلب وفي العقل وفي كل حاجه وفي وجداننا يعني. تمام. دي الحاجه الثانيه، انا لازم اشيد وايد واقول وابصم بالعشره على اللي عمله الرئيس عبد الفتاح السيسي الحقيقي، لان اللي عمله ده دليل اللي هو زعيم سياسي عبقري. مش ما فيش حد بيعمل التصريحات اللي عملها، او اللقاءات اللي قالها، او الحاجات اللي هو الافكار الخبيثه اللي اكتشفها لاسرائيل. ولا استوطنوا روحوا سينا، قال لهم لا، طب ما تروحوا صحراء النقب. ما حدش بيعمل النقب اللي هي او النقب اللي هي الاسرائيليه، لكن ما يترحلوش الناس هنا لسينا اللي هم الفلسطينيين اهلنا، لان معناها ان القضيه الفلسطينيه انتهت للابد. معناها اللي هم يجوا هنا خلاص الموضوع خلص ومفيش حاجه اسمها فلسطين. ذكاء كبير جدا من رئيس زعيم يعرف يعني ايه يحافظ على الامه. ولولا يا جماعه الكلام ده انا بقوله بدون اي مصلحه، واقسم بالله لو الرئيس السيسي ده مش موجود كان زمان مصر بقى مش بقت سوريا ولا ليبيا ولا بتاع، ولا الحروب الاهليه وتتقسم لدويلات والى مقاطع والى احياء والى الى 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 ل 100 دوله. لولا الرئيس عبد الفتاح السيسي كان زماننا مصر دي في خبر كام. عشان بس الناس اللي بتقول اصل مش عارف ايه طب ادي صلاح عمل تصريح واتبرع بالفلوس، عشان تعرفوا يا جماعه اللي في ناس، انا مش عايز اقول الارهابيين او الجماعه الارهابيه، لان نشوف عايزين يدمروا مصر. ملهمش توزيع مكاني ولا اي حاجه ولا حدود. يقول لك اللي كله عرب، فلسطين على مصر على تونس على ليبيا على المغرب، عايشين في دور اللي هو ايه الخلافه، مش عارف الخلافه الايه اللي بيقولوا عليها، العثمانيه مثلا. حاجه غريبه، ولا تنفع خلافه عثمانيه. ايام زمان غير دلوقتي، في حدود وفي دول وفي فهم فكرهم شيطاني والله. هو الجماعه دي عايزه تدمر البلد، ويعي ذلك كل واحد عاقل على ارض مصر. الحمد لله الدنيا في غلو وفي مش عارف ايه، لكن الحمد لله الدنيا تتظبط. لازم نستحمل شويه عشان دي بلدنا. فتحيه مره اخرى للرئيس عبد الفتاح السيسي وفكره الرائع وتفكيره بره الصندوق زي ما بنقول. الحقيقه يعني اللي بيعمله وبيعمله واللي هيعمله لصالح الشعب المصري، نقول وانا ابصم بالعشره لازم يبقى الرئيس السيسي هو مستمر كرئيس لجمهوريه مصر العربيه. الحقيقه انا بشكره وبقول له بالنيابه عن كل الصحفيين والاعلاميين انا شخصيا انا بايدك لفتره ان شاء الله 100 سنه مدى الحياه. اللي انت عملته يا سياده الرئيس ما حدش بيعمله. تفكيرك مخلص، انت وطني مخلص، ولن تفرط في اي شبر من وطننا الغالي مصر. اشكرك واشكر كل الناس اللي ايدوك من نقابات ونقابه الصحفيين على سلم النقابه، الزمالة السينمائيه، كل زملائنا اللي ايدوك وكل الاحزاب. ده دليل اللي فيه وعي، عرفوا قد ايه من هو قيمه معنى وقيمه رئيس بحجم عبد الفتاح السيسي. اشكرك
وان شاء الله نلتقي على خير باذن الله في نصر كبير ونهضه وتطوير لمصر امنا.